ننتظرك الآن أواني بهاليوم بويا عن المظلم من ذبحة ومن ذبحة أواني بهاليوم بويا يا بويا من ذبحها وحسين الظامي أثقل الله يرعاكم يا بويا من ذبحها وحسين من نحره ليلة خليجت لخيامي. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين. أردت لي صحدني ويلم أيتامي ولم راسخ يا ننتظرك الآن أواني باليوم بويا عن المظلم. الله يرعاكم ولاد علي موفقين طرف الحويش يا زين العباد بيبسينا فرصة واسكت مولا يا باب الحوائج قلم صوب يدك من ذبحة ومن